عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نسجلوا اون فاكتور داشا دو باز. اون فاكتور داشا كتسجل في دي كونط بحال كاع لي دوكيومون كونطابل. غنشوفوا لا ستركتور دان كونط. ان كونط فيه d'un côté le débit, de l'autre côté fait le crédit. Le débit ou la partie gauche fait tout ce qui entre de l'entreprise. Donc يعني اي حاجه كتدخل للشركه سواء immédiatement سواء plus tard كتكون هنايا في le débit. هنايا اي حاجه كتخرج من الشركه يعني tout ce qui va sortir de l'entreprise soit immédiatement soit plus tard. غادي ناناليزي واحد لا فاكتور. دونك هنايا عندي انفورماتيكا. في هاد الحاله انفورماتيكا هو لو فورنيسور، هو اللي دار هاد لا فاكتور وصفتها لو كليون اسماعيل. دونك في هاد الحاله اسماعيل هو لو كليون. دونك un client a pour habitude d'acheter. Donc il achète des marchandises. هنايا شرا des marchandises يعني des ordinateurs, RAM, clavier, ventilateur. هنا la quantité, le prix unitaire ديال كل marchandise, le montant hors taxe. هنايا total hors taxe, total TVA, total TTC. Donc هاد la facture فيها 3 éléments. فيها achat de marchandises, فيها TVA récupérable وفيها le fournisseur. لنفترض حنايا في هاد الحالة نو ترافايون ا اسماعيل. في هاد الحالة حنايا كليون، حنايا شرينا دي مارشانديز من عند هاد لو فورنيسور هذا. الوغ دونك قلت بلي شرينا دي مارشانديز يعني غادي نكريو هاد لو كونط هذا achat de marchandises 6111. غادي نطرح هاد لي دو كيستيون. لا كيستيون الاولى كو فو غيالمون لا مارشانديز، شحال كتسوى لا مارشانديز. غيالمون لا مارشانديز كتسوى هاد لو مونطون هذا 27400 يعني لو مونطون اور طاكس، داك لو مونطون باش شرينا. La question الثانية cette marchandise va-t-il entrer ou sortir de mon entreprise. دونك هنا شرينا يعني السلعة غادي تدخل لونتربريز. كيما قلت tout ce qui entre de l'entreprise كيكون هنايا في لو ديبي. دونك هاد لو مونطون غادي يكون في لو ديبي. ها هو غادي نشوفو لو دوزيام إليمون اللي هو TVA. دونك عندنا هنايا إيطال TVA récupérable sur charge لا كلاس 3. بالنسبة لا TVA se place de même côté que celui de compte sur lequel est calculé. ديما TVA كنحسبوها على لو مونطون اور طاكس، غادي نحسبوها على هاد لو مونطون هذا. دونك غادي تتبع هاد لو مونطون. دونك لو مونطون TVA هو 5940 غادي يكون تا هو في لو ديبي، غادي يتبع لو كونط اور طاكس. دونك غادي يكون هنايا واحد البتي استوس عندي هنايا. هادي كتسمى TVA ديدكتيبل، يعني هنايا عندي دي بحال ديبي. غادي نشوفو لو دوزيام إليمون. دونك غادي نطرح هاد السؤال هذا اكي جاشيت. عند من شريت لي مارشانديز؟ شريتهم عند انفورماتيكا اللي هو في هاد الحالة لو فورنيسور.
11 يعني عندي une dette envers le fournisseur. La question الثانية: cette somme d'argent dette va-t-il entrer ou sortir de mon entreprise؟ هاد لا الصوم هادي باش غادي نخلص لو فورنيسور à un certain moment donné غادي نخلص لو فورنيسور، يعني هاد لا الصوم هادي غادي تخرج من l'entreprise. Donc كما قلت tout ce qui sort de l'entreprise كيكون في الكريدي. Donc le montant TTC غادي يكون هنايا. غادي نشوفو خلاصة ديال هاد لي 3 زيليمون اللي شفنا. دونك عندي achat de marchandise 6111، عندي état TVA récupérable sur charge، وعندي fournisseur. achat de marchandise غادي نديبيتيه بلو مونطون hors taxe 22400. لو كونت TVA غادي يتبع هاد لو كونت هذا، دونك غادي يكون تا هو في لو ديبي 5940، يعني هاد لو مونطون كنضربوه في 20% باش يعطينا لو مونطون ديال TVA. عندي واحد لا ريغل اللي خاصني نحترمها في لا كونطابيليتي اللي هي لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، يعني لو ديبي خاصي يساوي ليا لو كريدي. الوغ هذا عندي في الديبي، هذا عندي في الديبي، دونك كونتر بارتي خاصو يكون في الكريدي. دونك توتال ديال 29400 و 5940 كيعطيني لو مونطون TTC غادي يكون في الكريدي. دونك في هذه الحاله عندي ليكيليبر. هاد لي زيليمون غادي نشوفوهم في ان لوجيسيال دو كونطابيليتي. دونك لي زيكريتور غيكونوا بحال هكا في لو لوجيسيال. achat de marchandise هو le montant hors taxe، état TVA facturé état TVA récupérable sur charge غتكون في le débit هي، و le contrepartie غادي يكون في le crédit fournisseur، يعني une dette à court terme envers mon fournisseur. donc هنايا عندي débit égale crédit. Donc هنايا j'ai respecté le principe de la partie double. donc غادي نوريو لكم الطريقه باش غادي نسجلوا هاد لوبيراسيون هادي في لو لوجيسيال. دونك هاد لوبيراسيون غادي نسجلوها في هاد لوجيسيال هذا اللي سميتو بي بي كونطا. غادي ندير فيديوهات خاصين بهاد لوجيسيال هذا، غادي تلقاوهم في لاشين ديالي. الوغ هنايا كنجي كندير لو جو بياس، هنايا كندير لو كونت جينيرال، في هاد الحاله achat de marchandise tabulation. هنايا لو ليبيلي كيعطي لي اوتوماتيكمون السميه ديال لو كونت. انا غادي نبدل ندير انفورماتيكا facteur numéro 12345 tabulation. هنا المونطون ديبي سي دو 20400 entrée tabulation. هنا المونطون le compte TVA on va dire sortir tabulation. voilà هنايا الكليبي اللي كتعاود عندي غادي ندخلو دونك 5940 اونطري tabulation. هنا غادي ندير لو كونت فورنيسور 4011 اونطري نفس الليبيلي. دونك هنا غادي يكون في لو كريدي. دونك هنايا كنجي لإيكيليبري ولا كنكليكي على F12. فوالا لو جورنال كيتيكيليبري عندي 35340. ها هي 35000
340 هي. دونك وصلنا لافان ديال الفيديو. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.